بس ماكو داعي اطلع احكي لكم عن حياتي او عن الضيم اللي كنت بيه او راح اكون بيه او اللي اني بيه، لانه اني شغلتي ارسم ابتسامة على وجوهكم. اذا اني ما دا افيدكم واني محتواي غير مفيد، ف at least افيدكم انه اصنع يومكم، انه اغير لكم مزاجكم، تفوتوا على ستوريات تونسون شويه، تشوفون فيديوهات اليوتيوب تغيرون جو. هذا اقل شيء اقدر اقدمه كانسانه اسمي مؤثرة وعندي ملايين العالم تشوفني، فما اريد اثر عليهم سلبا. ولو اثرت سلبا بيوم على احد بالغلط فاني اعتذر، بس اني انسانه دا اتعلم ودا اغلط واصحح نفسي وياكم. عمري 19 سنه. ف yeah، ما ادري اذا عندي شيء ثاني اقوله، بس هذا كنت حابة اوصله. ف الموضوع اعمق من ترند واعمق من حمله واعمق من ارقام. هذا شغل بالاخير. انتو صح عبالكم انه اني مثلا مو دارية عنكم، لا، اني دارية وكمان.